محمود كان شاب مكافح، سافر بره 10 سنين وشقي عشان يجمع مبلغ يفتح بيه معرض موبيليا كبير في منطقته. محمود كان بيحب ابن عمه عادل جدا وبيعتبره أخوه الكبير. لما محمود رجع قال لعادل: يا عادل، المحل محلك، انت اللي هتدير الحسابات وانا عليا الشغل، احنا دم واحد ومحدش هيخاف عليا زيك. عادل كان بيمثل الأمانة والجدعنة، وكان دايما يقول لمحمود: يا حبيبي أنا عيني ليك، انت شقيت وتعبت ولازم ترتاح. بس محمود بدأ يلاحظ إن الأرباح بتقل جدا، وعادل دايما حجته السوق نايم والمصاريف زادت. محمود ما كانش عاوز يشك في دمه، لحد ما جاله راجل غريب المحل وقال له: يا معلم محمود، خلي بالك من اللي حواليك، في ناس بتبيعك بمليم. محمود عمل حركة ذكية، جاب ساعة حائط شكلها شيك جدا وهداها لعادل يعلقها في مكتبه اللي في المعرض، وقال له: دي هدية عشان تظبط وقتك يا شريك العمر. الساعة دي ما كانتش مجرد ساعة، دي كان فيها كاميرا ومايك متوصلين بموبايل محمود. محمود فتح التسجيل بالليل وهو في بيته، وشاف الصدمة اللي خلت قلبه يقف. شاف عادل وقاعد مع تاجر منافس وبيمضي على ورق بيع بضاعة من ورا ظهر محمود بنص تمنها. وعادل بيقول للتاجر بضحكة خبيثة: محمود ده عبيط، فاكر ان القرابة هتنفعني، انا هصفيله المحل في شهرين وخليه يشحت وناخد العمولة وافتح لنفسي معرض اكبر منه بفلوسه. محمود الدم غلي في عروقه، بس ما كانش هينفع يواجهه بالخناق. استنى لحد يوم الحساب السنوي وعزم العيلة كلها في المعرض، وفجأة شغل فيديو الساعة على شاشة كبيرة قدام الكل. الفضيحة بقت بجلاجل، عادل وشه بقى زي الكفن قدام أبوه وعمامه، ومحمود طلع الشرطة اللي كانت مستنية بره وقبضوا على عادل بتهمة خيانة الأمانة والسرقة. محمود بص لعادل بكسرة نفس وقال له: الساعة اللي جابت لك الوقت هي اللي جابت خبرك يا ابن دمي، ومبروك عليك السجن. ودي كانت حكاية من حكايات مايا اللي بتعرفنا إن اللي تفتكره سندك وظهرك ممكن يكون هو اللي بيقص في ريشك عشان تقع، والحرص واجب حتى من القرايب.